قالت له يا ابويا مودع الله راشد النية راشد النية. ما اقدر اعلي صوتي بالنعي وحق هو الحسين، وحق هو الحسين ما اقدر اقرب صوت عالي، لان هاي المصائب تاخذ الحيل ما تخلي واحد يحكي. تقول له يا ابويا مودع الله راشد النية، بس خلي على بالك عندك بنية. عندكم بنات يولا؟ عندكم بنات؟ يا ابويا مودع الله راشد النية، بس خلي على بالك عندك بنية. علي لو تنتظر منك بعد جاية، يا القضيت عمرك عينك علي. بعد ايش قالت له؟ أنا ما شايف شلون حنت الناقة، قاريها بالشعر بس ما شايفها بعيني، انتو لعله بعض الإخوة شايف. قالت لي وين قلبي وحنا حنت الناقة، هم ترجع يا ابويا وبعد نتلاقى. يوين قلبي يوين قلبي يوين قلبي وحنا حنت الناقة، هم ترجع يا ابويا وبعد نتلاقى. يا ابويا للطفل عبد الله مشتاقة؟ يا يابا مشتاقة، شلون اصبر شلون اتحمل فراقه. الحسين قالها فاطمة على كيفك وياي تأذيت، ترى أنا هواي أذيتيني. ابويا روح توكل على الله، أنا صابر إن شاء الله، وأقعد يم أم البنين أنتظرك أبا عبد الله وإن شاء الله يصير خير. بس ابويا أنا أقعد على درب الغول. إذا شفت لك بنية هنا أبوها مسافر وتقعد تنتظر من الصبح لليل، تمر عليها ينكسر قلبك لو ما ينكسر قلبك. أنا لقعد على درب الضعون وأنا أجدني يرعون. يا حسين بي لا تقطعون، سفركم بعيد وخاف تبطون تبطون. راح الحسين. انت قلبك انكسر على حسين يا ولا؟ قل لي، مو انا اللي تحصل لك دمعه. سعادة الدنيا والآخرة بدمعة على الحسين. صدقها الحكاية، صدقها، قبلها والله قبلها. خير الدنيا والآخرة بدمعة على الحسين. الإمام الرضا يقول لابن شبيب إن كنت باكيا فابكي الحسين. راح الحسين وصار يوم عاشوراء وابو السجاد واقف وحده. يصيح الآن من مغيث يغيثنا، الآن من ناصر ينصرنا. اجا أعرابي، السلام عليك أبا عبد الله. عليكم.